والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فقال تعالى إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وقال النبي صلى الله عليه وسلم يذلهم الله سبعة يذلهم الله يوم لا ظل إلا ظله والشاب نشأ في طاعة الله رئيس الحفل المكرم وأعضاء لجنة التحكيم الكرام وأساتذتنا المشفقون والزملاء البررة فإن الموضوع الذي طلب منا في هذا الملتقى السنوي والشباب بين التحديات المعاصرة والمسؤولية الشرعية. أيها الأحبة، الشباب فترة زمنية لها قيمتها ومكانتها في الحياة، فهي باطرة الحياة وأطيب العيش أوائله كما أن أطيب الثمار بواكرها. والشباب مرحلة الخطوبة والنصارى، والشباب هم رجال الغد وآباء المستقبل، وعليهم مهمة تربية الأجيال القادمة، وإليهم تقول قيادة الأمة في جميع المجالات، وفي سراء الشباب صلاح للأمة. ومما لا شك فيه أن فترة الشباب هي مرحلة القوة والفتوة، ومرحلة الشباب مرحلة من شباب مراحل العمر ولم يبدوها نصحها، فهي قابلة للتشكل والتغير، ومن هنا يتأتى دور الأسرة والمربين في توجيهها إلى الخير والبذل المزيد من التربية والرعاية والاهتمام. ومن أجل ذلك قد أثنى الله تعالى، قال الله تبارك وتعالى إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، فجعل الإيمان والشجاعة والثبات والإيمان وصفا لازما لهذه المرحلة المباركة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل حرم. ومن عادل فضائلهم ما جاء في الحديث المتفق عليه سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله والشاب نشأ في طاعة الله. فدل ذلك على أن الاستقامة في سن الشباب من أبلغ القربات ومن أعظم أسباب الرفعة والعظيمة يوم القيامة. أيها الأحبة، الشباب هم أكثر الناس قدرة على التغيير وأوسعهم طاقة وأسرعهم أسرع، وبصلاحهم تصلح البيوت والمجتمعات، وبفسادهم ينهار البناء كله. ولذا كانت مسؤوليتهم اليوم أن يحفظوا أوقاتهم ويعتزوا بدينهم ويسبقوا أمام خطر الشباب ويسبقوا أمام فتن الشبهات والشهوات، ويكون قدوة في الخلق والعمل والجد والاجتهاد. فأيها الأحبة، في العصر الراهن يواجه الشباب العديد بعديد من التحديات المعاصرة والصعوبات، فالتيارات المختلفة، فكأن الشباب في ظروف صعوبة وأحوال قاسية ومحن شديدة، ومما أدى إلى الغزو الفكري وفتنة الردة والإلحاد والتشكيك في الدين والإعراض عنه. وهناك أهم التحديات المعاصرة للشباب. أولاً التحديات الاقتصادية. يعاني كثير من الشباب اليوم من البطالة والضغوط النفسية، وهذا يفتح أبواب اليأس والإحباط والضعف في الإسلام. من أجل ذلك قال تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ثانيا التحديات الأخلاقية والسلوكية. إن من عازم يواجه الشباب والأمة اليوم التحديات الأخلاقية والسلوكية التي تحاسب
أن الأخلاق رغم أن الأخلاق لها أهمية عظمى من حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ثالثا التحديات الفكرية. إن التحديات الفكرية من أخطر ما يحدد وعي الإنسان ودينه وهويته، ومن الأسباب الأخلاقية ومن الأسباب الإعلامي بتكون نشر التحديات الأخلاقية والإلحاد والتربيز الفكري المادي واللاديني من أسباب ضعف المعرفة الشرعية وعدم الرسوخ في الإيمان. رابعا تحديات الحضارة الغربية. قد ابتليت الأمة بالتحديات الحضارة الغربية وثقافتها التي تحرك العقول والبيوت والمجتمعات. أيها الشبان، أنتم مكلفون شرعا بحفظ الدين والعمل الصالح. فالشباب قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. فالشباب أمانة يسأل عنها يوم القيامة، وهناك نذكر بعض مسؤوليات الشباب في هذا العصر. أولا التزام الصلاة والعبادة، فإنها نور وضياء في كل مجال من المجالات. فاجعلوا الصلاة أولا ما تقول. ثانيا حفظ الفرج والعفة، فالشيطان يغوي والقرآن يأمر بغض البصر والفرج وحفظ الفرج. قال الله تبارك وتعالى ولا تقربوا الزنا. وأخيرا أسأل الله تعالى سباقا وهداية لشباب الأمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.